السلام عليكم، مرحبا بكم مع وصفات مريومة في قناة وصفاتي مجربة. اليوم حنحضر لكم طبق رائع بسيط سريع التحضير وبدون لحوم، واللي هو يتكون من البسباس والبطاطا. انا هذا الطبق اكثر نحضره بالشيفلوغ، واليوم اخترت باش نحضر لكم بالبسباس لانه جاتني طلبات بخصوص وصفات البسباس سريع التحضير والطعم رائع. هذا الطبق واش نحتاج فيه بسباس وبطاطا، نفوروهم بجهة، ونحضروا صلصة الطماطم، ونحضروا صلصة بيشاميل او صلصة كريمة الجبن. اول شيء راح نحكم البطاطا والبسباس تاوعي، نديرهم في كسكاس يفورو. لما يدخلهم طياب نرشهم بالملح والفلفل الاسود. هنا كميه البطاطا والبسباس حسب عدد افراد العائله، وتقدروا تكتفوا بالبسباس وحده كما تقدروا تكتفوا بالبطاطا وحدها، كما تقدروا ديروا بطاطا وشيفلوغ كما تقدروا ديروا شيفلوغ وحده. صدقوني طعم رائع تاع هذا الطبق، خاصه اذا درتوا الشيفلوغ يجي في غايه الروعه. راح نديرهم يفورو، وفي نفس الوقت نحضر صلصه الطماطم ونزيد نحضر صلصه البيشاميل، يعني نوجدوهم في نفس الوقت. الطبق تاعنا يوجد بخطوات بسيطه. البسباس راه يطيب مع الشيفلوغ، وحنا رانا نطيبو في صلصه الطماطم ولا نطيبو في البيشاميل. نحكمو مقله نديرو فيها كميه من الزيت، حبه صغيره تاع بصل مسكرفجه، 2 سنينات ثوم مسكرفجين، ملعقه كبيره تاع طماطم مصبره. نقليهم كي يطيب لي البصل، نزيد حبه طماطم كبيره مسكرفجه وورقه تاع الرند، كميه من قزبر او معدنوس، وتقدروا تضيفوا زعتره، تقدروا تضيفوا الريحان كما تحبوا. لما طيب لي الصلصه تاعي نمرقها بنصف كاس ماء ونخليها تخثر. انا نطيبها في نفس الوقت نحضر كريمه الجبن او بيشاميل كما تحبوا. انا لهنا نحضر كريمه الجبن، وانتم تقدروا تحضروا كريمه بيشاميل. خاصه الاخوات اللي في البيت ما يحبوا لهمش كريمه بيشاميل، تقدروا تعوضوها بكريمه الجبن. وهذه الصلصه الورديه حنخلطوا في الاخير كريمه بيشاميل مع الصلصه تاع الطماطم، لذلك اللي ما يحبوهاش راح ياكلوها وتجيهم بنينه، الذوق تاعها يجي رائع. لذلك انا خليتكم حريه الاختيار بين بيشاميل وكريمه الجبن. هنا عندي 2 كيسان تاع حليب اللي هما نصف لتر حليب، راح ندير لهم ملعقه ونصف فرينه، ملعقه ونصف نشاء. هنا الاخوات اللي ما عندهمش النشاء حنعوضوها بالفرينه، ديروا حوالي 2 ملاعق كبار مليح او 3 ملاعق ماهمش معمرين مليح هكذا. وهنا نضيفوا الكميه اللي تحبوا تاع الاجبان. انا راح نضيف نصف قطعه من جبن شاف او مثلثات، ونضيف شيدر لهنا اللي صنعته معكم في المنزل. نديروه كما قلت لكم دائما نديروه في الاشياء اللي تعرض للحراره بكثره. شيدر هنا تضيفوا كما تحبوا. اللي ما عندهاش الاجبان كثيره ندير كميه من الجبن، ملعقه كبيره تاع زبده، ونخلطهم بارد في بارد، ونضيف الملح والفلفل الاسود. هذا واش ندير. كما قلت لكم تقدروا تزيدوا ملعقه تاع زبده تجيكم احسن هكذا. نخلطهم فوق النار حتى تخثر، ما تحبسوش على التخلاط. وفي نفس الوقت يد راهي في البيشاميل ويد راهي في الصوص، والخضره راهي تفور بجانب، يوجدونا في نفس الوقت. هنا الملح ما تكثروش لانه الاجبان مالحه، دائما في الاخير اذوقوا وزيدوا الملح او لا. هنا البصل طاب لي مع الطماطم والثوم، راح نزيد صلصه الطماطم هكذا، عفوا حبه تاع الطماطم، نخلطهم. كي طيب الطماطم نمرق بنصف كاس ماء او كاس ماء باش معمر مليح ماء، ونخليها طيب حتى تخضر هكذا. في نفس الوقت راني نطيب في البيشاميل. هنا بعد ما طابت لي الطماطم راح نضيف تقريبا كاس ماء ونخليها طيب حتى تخضر لي. هنا على حسب كميه الطماطم حسب الصلصه، تقدروا تديلكم كاس ونص، تقدر تديكم اقل من كاس. خليها طيب ونرجع لكم. هنا البيشاميل تاعي طابت كما راكم تشوفوا، تخلوها تعقد عادي لانني حنخلطها مع الصوص تاع الطماطم. صلصه الطماطم راهي واجده كما راكم تشوفوا، راهي عاقده راهي خاثره. راح نخلطها مع البيشاميل مباشره.
هكذا تفرغوها الاولى على الثانيه او الثانيه على الاولى عادي. هذه الصلصه تستخدموها في جميع لي كغاتا، خاصه كما قلت لكم اللي ما يحبش البيشاميل ديروها بهذه الطريقه ياكلوها، واللي يحبوا الصوص الحمراء حتجيكم بزاف بنينه. راح نخلطوهم مع بعض، خاصه في لي كغاتا كما قلت لكم، وفي المعجنات سباغيتي مقارون اللي ديروهم في الفرن تجيكم في غايه الروعه. هكذا خلطوها مليح ترجع هكذا اللون وردي. هنا اللون راح يكون حسب كميه البيشاميل، لانه البيشاميل اذا كانت قليله والصوص كثر راح يجيكم اللون مائل الاحمر، اذا كان العكس حتجيكم لون وردي كلاغ. المهم هذه هي الصلصه في غايه الروعه وبنينه بالبزاف، كما قلت لكم نستخدمها في جميع الوصفات. الان انا الصلصه تاعي راهي واجده، والبسباس والبطاطا راهم واجدين. كما شفتوا كلشي يطيب لنا ضربه واحده، الصوص راهي واجده، البسباس والبطاطا راهم واجدين. الان كما عودتكم دائما لما نفور الخضر نعاود نحمرها نجمرها في المقله بملعقه زيت او ملعقه زبده، وكما تقدروا تحطوها مباشره في البلاط تاعكم وتدهنوها بشويه زيت وتدخلوها للفرن حتى تحمر تتجمر في الفرن. ندير لها لاصوص مباشره. نحكموا البلا ندهنوه بالزبده ونستف البطاطا مع البسباس. هنا تقدروا تكبروا البلا، انا ندير بلا بحجم صغير هكذا. تكملوا كامل كميه تاع البطاطا اللي عندكم مع البسباس. هنا ما نحتاجش باش نضيف الجبن لانه الكريمه تاعي راهي فيها الاجبان، لذلك حنحط الصلصه مباشره هكذا ونسوي السطح. ندخلها للفرن تتجمر وتتماسك في بعضها فقط، كل شيء راه طايب. الطبق تاعي راه واجد كما راكم تشوفوا، دخلتها دات اللون احمر ويعني نشفت لي الطبقه وخرجته. راح نقدم لكم تشوفوا كيفاش جات. وهكذا تكونوا تحصلتوا لاكغاتا تاع بسباس وبطاطا، وكما قلت لكم تقدروا ديروها بالشيفلوغ تجيب من اروع ما يكون. ها هي واجده كما راكم تشوفوا، ها هي هاهو البسباس، طبقه تاع الكريمه او الصوص والبطاطا. نتمنى يكون عجبكم الطبق، ما عليكم غير تجربوه في بيوتكم لانه سهل واقتصادي وتاع هذا الوقت. ما عليا غير نقول لكم جمع الفيديو واشتراك في قناتي ليصلكم جديدي، والى اللقاء في فيديو اخر باذن الله.